السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ تعرفون وين اليوم؟ كامب نو عمي، برشلونه، Visca Barça Visca Catalunya. راح ندخل لبرشلونة Museum. يلا تعالوا ويانا، بسم الله. وهنا حبايبي احلى شيء لاماسيا، الاطفال الزعاطيط نجيبهم راسا نسويهم تقول رجل الي. اي والله، جافي حبيبي الروح، انسو فاتي هنا حبيبي راح علينا، وهنا بالدي حبيب القلب. بس هذا اول ماسه، الله، هاي بوسه له. جاي يراون فيلم مال لاماسيا، جوهان كرويف اسطورة والله مال برشلونه. وهنا اللاعبين كلهم، اول شيء جافي حبيب القلب والاهداف ماله. اذا ندخل بعد نشوف الباقيين. الله، هنا حبيب القلب بيدري، شوفوا الجمال، والله ما اطيق بوسه هسه. بس هذا حبيب القلب لاميني نيني نيني ناناني نيني ناينا، مثل ما جاي تشوفون حتى لابس دريسه. وحبايبي اهل مدريد، تذكرون ذاك الموسم الراح؟ 5-2 كوبا اسبانيا، 3-2 كوبا ديل ري، ولا ليغا 4-0، تذكرونه؟ وشوفوا ايش قد فايزين برشلونه. هنا أنا حايط كامل، وهنا أنا مال ذاك الموسم، وهنا أنا حايط كامل هماتين، وهذني الفايزين هل بالبداية. بس اهم شيء حبايبي دوري الابطال، هذني الخمسه، الله الله، عاشت ايديهم. وشوفوا الدريسات كلهن مال برشلونه. ايش دعوه؟ والله شو القصة ما يعطوني واحد؟ هنا أنا حبايبي احلى شيء بالمكان كله ابو الماسة، البلندورات الثمانيه، الله، وال Golden Boot ماله هماتين. رونالدو وينك حبيبي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، حبيبي رونالدو ايش قد عنده؟ وهذا الدريس حبايبي ماكو احلى والله. وهنا أنا Golden Boot الستة، الله، والله اسطورة ماكو مثله. ابو الماسة بعد. إيه، صور صور، لا تخاف. ربكم واحدة وخدت طبعا جوا الحجاب. الله، شوفوا الاسطورة ميسي، بعد ميسي. ولكم Visca Barça Visca Visca الاسطوره. وحبايبي شوفوا الكامب نو جاي يسوونه يخلصونه، حتى بلكن الله من يخلصون نيجي نشوف لعبه على يوم ان شاء الله يا رب. وهسه حبايبي خلينا ندخل للمحل، يلا بسم الله. الله الله الله، wow، كل شيء عندهم هنا. تقولون حبايبي نجيب دريس لمن يمان؟ لا، انا لابسه هسه حبايبي. لا ميني نيني نيني نانا نيني ناينا. وشني عبالكم بس من هناك من فوق وهنا الطابق هذا الكامل؟ لا لا، هماتين اكو جوا. اشتري من بعد، ما تقولوا لي راح اتخبط، كل شيء اريد اشتري. خلينا نشوف حبايبي اقدر اجيب هدف على هذا الرجل الالي؟ ترى 3 هدف مو عبالكم. يلا مع السلامة كامب ناو، راح اشتاق لك. اي والله، ان شاء الله اشوفكم عن قريب من تلعبون لعبة.